حجية شلونك؟ الله يسلمك. والله شحال شلوني ما شوفني؟ قال امدح المي بل شو اسمه على حال رجلين. الله يقبلها محمد يقبلها. هاي بسبب الفيضان المطر؟ اي والله سبب الفيضان. يعني هسه انت جايبه بس صونده هيك؟ اي والله قاعد بس. خرجت انت حطيتي هسه قواني؟ قواني حاطين وقاعد نسحب الماء ورا الماي. لا اله الا الله. على المحافظة احنا وجهانا. ان شاء الله ان شاء الله. بس حياتي لا تنشرون يعني ابلغ حتى وليدي. هاي كركوك عمل الشعبي يم البيوت السادة.